السلام عليكم متابعينا الكرام، اهلا وسهلا بكم. طبعا يوم الرابع على التوالي متواصلين ويا جنوب محافظه بابل، والرعب والخوف الذي يعيشونها المنطقه بسبب الطياره المسيره الذي تعلق فوق سماء محافظه بابل. وكمان تلاحظوا الساعه 2 بالليل ودرجه الحراره كلش قويه، والناس قاعده كامشه وجبات الحفاظ على حلالها. وهاي سكان المنطقه راح يسولفون لنا شو سبب وجود الطياره المسيره. عمي السلام عليكم. عليكم السلام. حياكم الله. حياك الله. سولف لنا شنو الطياره المسيره عندكم هناك ترى؟ والله الحقيقه اولا نشكر قناه المنقره على الزياره. حياكم الله. الشيء الثاني الحقيقه ناشد الجهات المعنيه. يعني خصوصا استخبارات بابل والقوات الامنيه لمحافظه بابل. ان يدخلون فورا. نعم. لان خطيه هسه هاي العالم واعي قدامك، احنا الساعه 2 بالليل بدنا نقعد وورانا شغل الصبح. الله يساعدكم. وساهرين ويعني ما نعرف يعني شلون هذا الامن لازم يتوفر محافظه بابل. هاي الطائرات المسيره صار لها تقريبا من حدود 4 ايام. تذكر فوقاكم؟ اي نعم. زين. ودا شوف يعني احنا ما نريد يعني شلون نقول الطلق هذا العشوائي هم يضر يعني بشغله عامه مثل ما يقولون، يعني العالم خطيه الاطفال اللي طالع على باب الله، طلقات عشوائيه، وصارت عندنا حوادث مؤسفه خصوصا بالعراق يعني. زين. وراحت هواي ضحايا من وراء هذا الرمي العشوائي. نعم. فاحنا ما نريد يعني نوصل لهاي الشيء. ولذلك ناشد الجهات المعنيه بتدخل فورا. نريد حل يعني شوف هاي الطيارات المسيره قاعد اشوفكم داخل قلق وانذار ورعب. انذار هاي المناطق خصوصا ناحيه ابراهيميه، الدبله، الصويره، كل المناطق. كل المناطق اللي موجوده في جنوب بابل يعني. يعني مثل ما قلت لك ناشد الجهات المعنيه بتدخل فورا لحل هاي الشغله، يعني هو هذا اختصاصهم هذا الشيء. يعني شوف لازم استخبارات بابل لازم تتحرك اخي العزيز. يعني لا متى ظل العالم هيك يعني. اي والله. طائرات مسيره عند سماء بابل شنو هاي؟ وين الامن؟ وين التقنيه الموجوده؟ احسنت. زين الطائرات مسار سرقه ورانا وما صارت. طبعا هواي سرقات سرقات هواي خصوصا يعني المواشي. يعني هسه اغلب العالم هسه احنا واقفين هذا نحس المواشي. لذلك يعني ناشد اكثر من مره، انا اقول ناشد اكثر من مره ما دا نشوف لحد تدخل الجهات المعنيه. هسه يمكن مشاهدينا الكرام الطياره اجت كما سمعنا من احد شو عياني. يا ريت المصور صور لي المصور، صور لي مصور بس فر عليه الكاميرا اذا تقدر. لا على كيفك وين دقائق وين طياره وين شوفها والله يا ضواه. تعالوا بالكاميرا بس تعال قاعد تصور السته. لا ابقى بالكاميرا بس صورني شوف وين عزيز وين ليش قاعد ترمش بس راون اياها قاعد اشوف انا ما اشوفها. ليش قاعد ترمش؟ ليش قاعد ترمش فوق؟ شفتها قاعد تبين بالكاميرا؟ لا يعني مو ذاك وقد قاعد الوضوح، لان الدقه مال التليفون ومسافه بعيده. اضرب لك طلقه على مود يعني. شوف هاي مشاهد الكرام، هاي الرعب انتظرها خد توصل. الناس دخلت انذار ودخلت ترقب وكمشت البذول على مود تراقب بهاي الطياره يعني. هاي الناس قاعده عليها. بس هذاك المصور طلع لي اياها مسافه كلش بعيده ما تطلع. لا مسافه كلش بعيده ما تطلع. تعالوا يا مشاهدينا الكرام راح نراويكم الرعب الناس عايشه في جنوب محافظه بابل. تعالوا يعني مثل ما دا تشوف يعني شفناك تعال حتى ما تقدر يعني تصيبها. تعال يعني هذا اللي تشوف قدامك رمي. بس الحمد لله هي ذيك قاعد ترمش بس ذيك بس التصوير ما قاعد يطلعها كلش زين. ذيك بعيده كلش. نزل يا الحمد لله شكرا منها بساتين ماكو بيوت. لازم الناس الجهات الامنيه تتدخل في هذا الشيء، يعني لازم ضروري جدا. الله يسعدك. يعني شفناكم ضربوا طلقات وما شردت يمكن واحد غير مكان مو؟ نعم هو اللي يتحكم فيها هذا ما يعني احتمال 3 كيلو 4 كيلو يعني احتمال شاهدنا ناس بالكاميرات وشردت. احنا نريد الدوريات تكون قريبه على الشارع بالمناطق وغيرها. الدوريات يعني ناس الدوريات تدخل مركز شرطه الدبله، المرابطات. يعني هسه لا سيطره طبعا ياخذ راحته حتى لو يسرق يطف باي بيت هسه باي منطقه تابعه ناحيه الابراهيميه، الدبله، البشناوه، البصيره، او الشام او الضباحه، المناطق اللي هنا المحيطه بجنوب بابل يطلع براحته على الشارع. ليش؟ لان السيطره الرئيسيه شالوها منها. وهذا سبب رئيسي. صار فراغ عندنا. الله يرحم والديك، فراغ امني موجود. صحيح. مرابطات ما موجوده. تصل شنو واضح؟ اي زين. احنا نقول ما يقابل الحمد لله وشكر الامن المستتب وانه سيطره شالوها، بس المرابطات ضروريه جدا. يعني على مود اي شغله تصير باي منطقه
تدخل القوات الامنيه لا يقل عن 5 دقائق 10 دقائق تلقاهم فوق. اي صحيح يقدرون يساعدوكم. مراقبه على الشارع ماكو. يعني ذلك فراغ امني موجود يعني قاعد اشوف قدام. الله يساعدكم ان شاء الله توصل نجد ان شاء الله توصل نجد. اشكرك حياكم الله حياكم الله حياكم وقف اتصل.